انت يا سيدي فصلتها معك خطيبتك في جرة هذا السي عثمان، وكالطفلة اللي في السيارة هي بيدها مضروبة في عثمان. هي حتى امك تموت على عثمان، هكا معلقت له تصويرته في بيت الصغر. حطمني يا عثمان، حطمني يا خالي، نحب نموت. تيزي تيزي برويق نتاعك، نحب نموت. انت تم بالافكار نتاع خالك ولا؟ نمن. تمن بالدماغ نتاع خالك يبدا يخمم ولا؟ نمن. فاش كنت نحكي انا؟ مكة توا كنت تقول. اي voilà، اي voilà، عندي خطة مش normale. انت باش تمشي تصدم على عثمان في الدار، تشد تفيكو بتريحة، من بعد تصوروا العالم الكل يولي يحكي بيك. انا المخروة باش نفريكو بتريحة؟ يا ولدي تفهمني تفهمني، انت باش تمشي له للدار باش تغافله وتعطيه شربوك وتصوروا، حتى كان عطاك تريحة تنقصها في المونتاج يا ولدي، ويهبط الفيديو على الانترنت. سليمان يسلبق عثمان، شاهد قبل الحذف. معليش يتقبل الحذف، باش نضربوا عريان انا؟ لا، احتمال هو يخرجك عريان. عجبتني الفكرة نتاعك خالي.